كوب واحد من هذا المشروب غادي يخلصك من الكحة المزمنة، من السعال الحاد، من ضيق التنفس. الا كنتي كتعاني من الكحة، عندك ضيق في التنفس، عندك الزكام، عندك نزلات برد، اليوم غادي نشارك معكم مشروب رائع رائع جدا لعلاج نزلات البرد، الزكام، الكحة المزمنة، السعال الحاد. بالنسبة للناس اللي عندهم ضيق في التنفس، مشروب ديال اليوم مشروب زوين بزاف. بغيت كل واحد كيشوف هذا الفيديو هذا ما تبخلوش ليا ب like في هذا الفيديو باش الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس ويستافدوا منه بزاف ديال الناس، لان بزاف ديال الناس كيشربوا عده ادوية. الكحه كتكون معشه ليهم في الصدر ديالهم، ما كتبغيش تزول. اليوم غادي نشارك معكم واحد المشروب اللي غادي يعالج لك الكحه المزمنة، السعال الحاد، نزلات البرد، الزكام، ضيق في التنفس. اليوم مشروب ديال اليوم مشروب زوين بزاف. داكشي علاش كنتمنى اي واحد كيشوف هذا الفيديو هذا ما تبخلوش ليا بال like في هذا الفيديو، لانه بغيت يوصل لاكبر عدد من الناس والكل يستافد. هنا عندي الشيبة. بالنسبة للشيبه، الناس اللي ما كيعرفوش عليها انها مزيانه للصحة ديالنا، كتعالج لنا عده امراض، ايضا كتعالج لنا السعال والكحه المزمنة. غادي نشارك معكم اليوم بها واحد المشروب اللي غادي يخليك تشافي من السعال الحاد، من الزكام، من ضيق التنفس، من الكحه المزمنة. بالنسبة للناس اللي عندهم امراض ديال نزلات البرد، اليوم غادي نشارك معكم بها واحد الوصفة اللي زوينة. غير تبعوا هذا الفيديو هذا حتى الاخير غادي تستافدي انت ووليداتك. بالنسبة حتى للوليدات الصغار الى عندهم كحه، عندهم نزلات برد، عندهم زكام، عندهم السعال الحاد ما كيبغيش يزول، ما كينعسوش ليك بالليل، اليوم غادي نشارك معكم واحد المشروب غادي يخليهم ينعسوا مرتاحين بدون يعني بلا ما يبقاو يفيقوكم في الليل بالسعال والكحه. داكشي علاش غير تبعوا هذا الفيديو، وكيف كنقول لكم ديروا like باش الفيديو يوصل اكبر عدد من الناس والكل يستافد من الوصفة ديالنا. كناخذوا الشيبة وكنغسلوها بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا. حاولوا انكم تغسلوها مزيان مزيان وحيدوا منها دوك العويدات اللي كيكونوا غلاضين، خليو غير العريشات الصغار ديال الشيبة لان هما اللي عندهم الفوائد وهما اللي دواء ديالنا في هذه الوصفة هذه، هما اللي غادي يعالجوا لكم الكحه. كنديرها في واحد الزلافه وكنغسلها مزيان مزيان هكذا باش كنتفادى الغبار. والا كانت عندكم الشيبة يلاه جديدة وطريه كيكون احسن، كتكون عندها فوائد اكثر واكثر. خذوا الشيبة اللي تكون طرية ومازال جديدة، يعني كتكون فيها يعني مفعول اكثر واكثر. صافي هنا اخواتي كناخذ واحد الكاسرونه وكنوضع فيها هاد الكمية كيف ما كتلاحظوا. ما تكثروش الشيبة بزاف، غير عريشات صغارين كافيين. عندكم تمشيو تكثروها، راه كل شيء الا زاد عند حده يعني انقلب الى ضده، هكذا كيقولوها. المهم كناخذ هنا الليمون، كنعصر هنا نصف ليمونه على هاد الشيبة هادي كيف ما كتلاحظوا معايا بهاد الشكل هذا. هاد الوصفة زوينة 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 بزاف، وغير جربوها لوليداتكم وجربوها حتى نتوما، لا بالنسبة للناس الكبار لا بالنسبة للصغار. زوينة كتعالج الكحه وكتعالج نزلات البرد، كتعالج السعال، زوينة غير جربوها وما تندموش عليها. هنا كنعصر نصف ليمونه كيف ما كتلاحظوا معايا على هاد الشيبة اللي عندي بهذه الطريقة هذه. والان غادي ناخذ الباديان اولا نجمه الارض. هذا المكون هذا زوين بزاف بزاف للصحة ديالنا، كيعالج ضيق التنفس، كيخليك تنفسي مزيان بالنسبة للناس اللي عندهم ضيق في التنفس. هذا الباديان هذا زوين للصحة، كيعالج هو حتى هو ايضا الكحه وكيدفي لك الذات ديالك، كينقي لك الذات ديالك من السموم وكيطلع لك المناعة. هنا كتضيفي تقريبا واحد 3 ديال النجيمات ديال نجمه الارض اولا الباديان، كيطلع المناعة وكيخلي المناعة ديالك تكون قوية وتحارب مع المرض اللي عندك. كيف ما كتلاحظوا معايا من بعد ما ضفت هذا الباديان هذا غادي نضيف ايضا مكون اخر حتى هو رائع جدا للمناعه ديالنا اللي هو القرنفل. كنضيف هنا عويدات من القرنفل حتى هو زوين بزاف بزاف، واخا تضيفي غير عود واحد من القرنفل الا كنتي غادي تحضري فقط مشروب واحد، ضيفي غير عود واحد من القرنفل، راه كيطلع لك المناعة وكيقوي لك الجسم ديالك وكيحيد لك الحرارة اللي كتكون في الداخل ديال الجسم ديالك. كيف ما كتلاحظوا معايا من بعد ما ضفت تقريبا عود ولا جوج عويدات القرنفل، هنا كناخذ ملعقة صغيرة تكون ممتلئة جيدا من الزعتر، والزعتر زوين بزاف بزاف للجسم ديالنا، خصوصا الناس اللي عندهم ضيق في التنفس، وكيعالج نزلات البرد، كيعالج البرود. البرودة وضيق التنفس. رائع رائع جدا. والآن غادي نشارك معكم مكون آخر حتى هو كيعالج السعال، نزلات البرد، الزكام، اللي هو اليانسون، حبة حلاوة. بالنسبة لهذا المكون فهو حتى هو زوين بزاف بزاف، خصوصا لضيق التنفس، كيساعد بشكل كبير في علاج الكحة المزمنة، علاج السعال. كتضيفوا منه ملعقة صغيرة من اليانسون اللي هو حبة حلاوة. كل هاد الاعشاب اعشاب طبيعية كتساعدكم في العلاج، وان شاء الله غادي تشربي هاد المشروب انتي وليداتك وغادي يعالجك من الكحه المزمنة، غادي يدفي لك الجسم ديالك، الصدر ديالك. هنا عندي الشمر اللي هو حبه حلاوة، كيف ما كتلاحظوا معايا كنضيف منه ملعقة صغيرة. بالنسبة اللي قبل اللي ضفت فهو النافع اللي هو اليانسون، وهذا الشمر حبه حلاوة، غير غلط سمحوا لي، هذا الشمر حبه حلاوة، واللي قبل فهو اليانسون اللي هو النافع. كيف ما كتلاحظوا معايا ضفت كل هاد الاعشاب في هاد الكاسرونه هذه. غادي نضيف ليها الان تقريبا واحد الكوب كبير من الماء، وغادي ندوز نوضعها فوق النار ونخلي هاد العناصر يغلاو ليا مزيان مع بعضياتهم حتى يطلقوا ليا يعني الفوائد ديالهم في هذا الماء هذا. من بعد ما غادي تمر تقريبا المدة ديال 10 ديال الدقائق وهما كيغلاو على نار اللي تكون مهيله، حاولوا انكم تنقصوا ليهم النار غير 8 دقائق هكذاك صافي طفيو عليهم. غير النصيحة اللي نعطيكم هو ان هاد الكاسرونه هذه حاولوا انكم تغطيوها باش الفوائد ديال هاد الاعشاب ما تبخرش لكم مع الماء، وهكذا يبقاو الفوائد ديالها يعني محتفظين في نفس الماء اولا في نفس المشروب اللي غادي نشربو. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا معايا من بعد ما طفيت عليها النار كتاخدي واحد الكوب ديال الشاي كيف ما كتلاحظي معايا، وكتقومي غادي ناخذ مصفات وغادي نقوم بالتصفيه ديال هاد المشروب هذا. بالنسبة لهاد المشروب تقدري تشربيه انت، يشربوا الكبير والصغير، لوليداتك، اي واحد يقدر انه يشربو. زوين، كيدفي الدات من الداخل، كيعالج لك الكحه، كيعالج لك الزكام، كيعالج السعال، زوين بزاف بزاف. غير جربوه ان شاء الله غادي يكون الشفاء. هاد الوصفة زوينة بزاف بزاف، وانا كنجربها من كيجيوني نزلات البرد، كيجيوني يعني كتكون فيا يعني الرواح، الكحه، كنشرب هاد المشروب هذا والله الا زوين، كتحسي بواحد الراحة، ما كيبقاش عندك ضيق التنفس، كيعالج لك الكحه. كنضيف ليه هنا ملعقة من العسل كيف ما كتلاحظوا معايا باش تقدروا انكم تشربوه. الا كان عندكم عسل طبيعي او عسل النحل كتضيفي له ملعقة من العسل وكتخلطي مزيان مزيان. بالنسبة للوليدات الصغار تقدروا تضيفوا لهم فيه السكر، كيقدروا انهم يتناولوه ويشربوه وكيعجبهم هكذا باش ما يحسوش بديك الحروره ديال دوك الاعشاب. كتشربي هذا الكوب هذا قبل ما تنعسي وفي الصباح من كتفيقي، صراحة زوين بزاف بزاف، كتدوزك ديك النزله ديال البرد في البلاصة. غير جربيه وان شاء الله غادي يكون العلاج بهذا المشروب هذا. بغيت كل واحد كيشوف هذا الفيديو هذا ما تبخلوش عليا بال like، كنتمنى ديروا like في هذا الفيديو لان فيديو يستحق وزوين. الى عجبكم الفيديو خليوا like، وكيف قلت لكم تشربوه في الصباح وفي الليل قبل ما تنعسوا، وحاولوا انكم تغطاو مزيان باش كتعرقوا وكتخرج منكم ديك الحرارة وداك المرض من كتعرقوا مزيان مزيان. الكوب كيتشرب ساخن. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، الى عجبكم ما تبخلوش ليا بال like والاشتراك في القناة، وبسلام عليكم اخواتي حتى الفيديو المقبل ان شاء الله مع وصفه جديدة.